سلام اخواتي، ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم حنمد لكم وصفتين يعني قادره تفيد بزاف ناس، خاصه الناس اللي عندهم تقرح اللوزتين ولا هذوك اللي تحكمهم السعله القاويه هذيك، وبيان هذوك الناس اللي عندهم حساسيه في فصل الربيع. كاين اللي يتحسسوا بزاف من هذاك غبار الطلع تاع النباتات وتاع الورود. اذا اخواتي، هما تقريبا وصفتين فقط يعني، مع اضافات. انا حنمدها لكم الوصفه الاصليه وتقدروا يعني واش تزيدوا فيها. اذا الوصفه الاولى نحتاج بصله او نصف بصله، ترحيوها وتحطوها في نصف كاس زيت الزيتون، يعني نصف بصله ونصف كاس زيت الزيتون. وهذا زيت الزيتون ويكون من الافضل اكسترا فيرجين، يعني زيت الزيتون يكون كيف يقولوا له يعني جديد وما يكونش فايت على النار. اذا اخواتي، تخلطوهم مع بعضهم وتحطوهم في حمام ماء، يعني حمام بخار حتى يسخن هذاك الزيت. ماشي تعرضوا الزيت ديراكتومون في كاسرونه للنار، نو، تحطوه في حمام زيتي، حمام عفوا مائي، وتخليوه حتى يسخن. هذه الوصفه ديروها يوميا مع الصباح. هي صح شوي يعني طعم زيت الزيتون والبصل، مي صدقوني حوالي 10 ايام تنساو خلاص السعال، وتنساو هذيك التقرح تاع اللوزتين، يعني يقضي عليها تماما. فقط اخواتي في هذه الوصفه تقدروا تزيدوا كاين اضافات كالعاده. تقدروا تزيدوا القرنفل مرحي، وتقدروا تزيدوا العسل الطبيعي. من الافضل اخواتي دائما العسل يكون طبيعي، خاصه في مثل هذه الوصفات. او القرنفل هادو تاني ملاح، يعني هادوك اضافات. من الوصفه الاصليه هي زيت الزيتون والبصل. الوصفه الثانيه اخواتي هي وصفه ثانيه تغنيكم يعني عن الناس اللي عندها هذه الحساسيه في فصل الربيع. انا الوصفه الاولى هضرتها على الناس اللي عندهم السعال وتقرح اللوزتين، هذه الثانيه تاع كما قلت لكم تاع الحساسيه. اذا واش تحتاجوا هنا اخواتي؟ تحتاجوا قرفه، ملعقه صغيره من القرفه تكون مطحونه من الافضل، وتحتاجوا ملعقه صغيره من القرنفل اللي هو الطيب. لازم هو تاني يكون مرحي. ترحيوهم مليح اخواتي وتخلطوهم مع العسل الطبيعي. ملعقه تخلطوهم في حوالي نصف كاس من العسل، يعني ما تخلطوش كميه كبيره. وتشربوا قصدي تاكلوا ملعقه الصباح يعني على الريق، وملعقه في الليل قبل النوم. يعني هذه الوصفه راهي روعه، خاصة مع المداومة، يعني بشوي ما تفيقوش حتى تلقاو رواحكم تهنيتوا من هذيك الحساسية اللي تقلق، خاصة اللي عندهم في فصل الربيع. يعني الإضافات في هذه الوصفة، الناس اللي ما تقدرش العسل وحده تقدروا تزيدوا معاه ليمون، يعني تخلطوا مع العسل ليمون وبيان سور القرفة والطيب اللي هو القرنفل، تخلطوهم هك مليح وتشربوهم عادي جدا. هادو اخواتي الوصفتين. دائما الاضافات تكون طبيعيه فقط هكا، ما تقضيوش على مفعول هذيك المواد. اخواتي تاني، للناس تاني اللي عندها حساسيه تقدروا ديروا القرنفل في الماء، يعني ديروا يعني هذه وصفه زايده برك، يعني ما كنتش حنمدها لكم، نكملها لكم نورمال. تحطوا حبات من القرنفل في الماء، يعني حوالي 10 حبات في لتر من الماء، وتخليوه وتشربوا ديما هذاك الماء، يعني راح تتهناو من كامل هذيك الحساسيه. ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم، ما تنساوش سبسكرايب في القناه، ونلتقي مع وصفه اخرى ان شاء الله.